الشفه وين صايرة، فوق؟ لا، مو جوا، اكو هم غير شي جوا. طفرة. لا اله الا الله، لا اله. طفرته. هاشم ما مرتاح لك والله، والله العظيم ما مرتاح لك. اليوم انت المضيف شو اسمك؟ لانكوز. ولا عباس اليوم البنات كلنا شردن. لا عندي واحد ببالي مصبر، ها قال لي اني نشرتك والله على اليوتيوب ومدري شنو، حتى غادرت المحادثة. الحاصل اي والله ما عندي شيء، بس هي بالثاني. ايه فالحاصل يلا هسه اجي، هسه اجي. وين؟ ناخذ فرة؟ لا اريد اروح للملهى، تجي ويانا؟ وكان عندي ملهى ايام راحت علي. لا والله اريد اروح للمركز. مركز ايش ولك؟ يعني انا دوام بمركز. اوه ايه، فهاي اليوم خطار يمي، فراح اروح اسوي لها حواجبها وارجع. على طار الحواجب روحوا تعي. وين الجمال الطبيعي؟ يعني شوف هسه من الله جميلة. الله قنعتيني الصراحة. هسه اني لحظة، هسه اني ما عوالك عراقية، يعني هسه شكلي حاليا يعني امريكية. ايه؟ والله لا 30 سنة الزيج وصل الزرد وماكو بطلت. ايه ماكو لسان مزمار موجود. اوه فيلم عادي غير هذا اللي يميك دباع نفسيك.